منسى موسى الأول. من المعروف أن بيل غيتس هو أغنى رجل في العالم بثروة تبلغ 80 مليار دولار، لكن رغم ذلك فهو أغنى رجل في العالم وليس في التاريخ. أغنى رجل في التاريخ هو منسى موسى الأول، شخص مسلم عاش في دولة فقيرة جدا تسمى الآن بدولة مالي في القرن الرابع عشر الميلادي، وبثروة هائلة أكثر من ثروة عائلة روتشيلد التاريخية بأكملها، بحيث أنه كان يمتلك كمية خرافية من الذهب، كما أنه كان أيضا يسيطر على تجارة الملح في البلاد. وفي تلك الفترة كان ثمن الملح بنفس ثمن الذهب حينها، وهو الأمر الذي جعله صاحب نصف كمية الذهب والملح الذي يتم إنتاجه في العالم. وتعتبر رحلته إلى الحج عام 1324 ميلادي إلى مكة المكرمة أحد أهم الأمثلة التي تصف لنا مقدار ثروتها. خلال تلك الرحلة قام موسى الأول بأخذ أكثر من 60 ألف شخص معه في تلك الرحلة فقط، من بينهم 12 ألف شخص يحملون الذهب. ولك أن تتخيل مقادير الذهب الذي حمله هذا العدد من الناس، وقام بتوزيعها على جميع المناطق التي مر بها، الأمر الذي جعل سعر الذهب ينخفض بشكل رهيب في الأسواق العالمية في الوقت الذي كانت فيه أوروبا تعاني من المجاعة والحرب الأهلية. ومن المذهل كيف أنه قام بتوزيع تلك الكمية من الذهب على الفقراء. ليس هذا فقط، وإنما بحسب بعض المصادر فإنه كان يأمر ببناء مسجد جديد في كل يوم جمعة. وفي عام 1337 توفي منسى موسى. في الوقت الحالي تقدر ثروة منسى موسى بنحو 400 مليار دولار، أي 5 مرات أكثر من بيل غيتس.